Ya göstereyim. Abla meyve suyu içerler mi? Meyve suyu içer. Bilmiyorum. İçiyor musunuz? البنات أنا جبتكم. شوفوا الحيوانات اللي نبغيهم تحت. Sen de içecek misin abla meyve suyu? Yok. Ne içeceksin? Yok, hiçbir şey. Limonata falan. Yok, içtim geldim. هاما هادو les modèles. شوفوا اي حاجة بغيتو تسقسيوني عليها سقسيوني عليها. على بالكم شوف لقيته يهود كاع بلعو. شوفوا كاع بلعو. كي جات لهنايا البلاكه قلت لها خلي راني جاية. عاود قولوا لي بلي كذبت عليكم، راني جبتكم. شوفوا les modèles وانتم نختاروا. هاي ديك شوفوا فيرساتشي، على بها نبغي عندها موديلات بزاف اللي نبغيهم انايا. شوفوا اللويز ثاني عنده يبيع اللويز تاع الترك. اشكم هاي يردو كل ما برده. شوفوا هنايا الذهب الابيض، اللي يبغي الذهب الابيض عنده حتى اللي كيما تاعي هادي. هما هادو غير كيما تاعي. مرحبا، واش bulduk. شوفوا هادو اللي هاد الدور شحال شابه. شوفوا شحال شابه هادي، غير كيما تاعي. واش نتوما تبغيو اشكم yapma. هادو تاع كريستيان ديور تاني. باش نوري لكم bir şeyler istersen göster. Chanel, Louis Vuitton, Versace göstereyim onları. Hamur Gourmet. Günden mi? Verir misin bana parayı? شوفوا هذه قبل شفتها تاع العقرب. شوفوا مغنى برج تاعي عقرب. Pardon. Cartier. ها هو داك كارتيير. Burada bakayım mı? لاستيك راه مشوه لي يدي بصح اليوم قلعتها من شعري. شوفوا شحال شبه. شوفوا زين. شبه magnifique. Gram ne kadar soruyorlar? 14 kadar. Yok 1 gramı. إضاءة شوية هنا يا أبو بريم. يملك نعم بالله ما نخرج. أنا جبتكم على البنات، قلتوا لي جيبوا لنا جبتكم. ماشي تحل هذا حقيقة مكرمة. Onun gramı 1200 lira. Onun gram fiyatı. 1200 200 TL. Euro olarak mı söylüyorsun? Evet. Bence 90 böyle 90. Bir saniye hemen bakayım. هذا الجرام تاعها غادي يقول لكم شحال. 95. شوفوا هذه عاود شحال شابة. شوفوا شحال شابة. Konular ne yaptın? هي كارتير. Gezdin mi? Kim yaptı? Sen mi yaptın? قالت لي جاب لي بابا une parure من la Turquie mais 14 carats. كون قلتي له même modèle يديروه لك 18 carats يدير. Par exemple هذا الا عجبك هاد الكارتير هذا راه 14، الا عجبك 18 يدير لك 18. Normal. Bak böyle. Sana 70 euro sana aldım. 70 غرام الغرام هذا 70 اورو الغرام. كاين عاود هذا البنات. شوفوا هذا شحال شبه. Birebir aynısı olduğunu söyle. Cartier'de birebir aynı. قال لك هذا الكارتيير هو l'original الكارتيير كيف كيف. 100% كيف كيف. Şu mu? Sen de içecek شوفوا عاوتاني دي تهبل هاد السلسلة، باينة بلي دوك نجي نديها. شوفوا شحال شابه و çok güzel. Muhteşem. Aynısı. Bu. Yeni bir yer. كون ال gourmette شحال؟ هذا نسقسي لك شحال؟ هذا راه يبان كبير، غير هنا في ال live يبان صغير، يعرف غير la taille تاع الكاميرا تكبرها. دير bu ne kadar. Onu söyleyeyim. Ya da sizin şey mi bırakayım? Kartı mı Ha, olur, çeksinler size soracaklar. Bu شوف غادي euro نخلي لكم. olarak söylüyorum. غادي يقول لك en euro شحال. شوفوا هذا ثاني. Bu 900 euro. Bu. Kaç? 900 euro. 900. Evet. 900 اورو. يورو. 900 اورو هذا. قالت لك 700 الف بالخف رديتيها 70 اورو. روحي انت تعلمي التركية وروحي هضري معايا. في فرنسا يبيعوا غير 9 carats، مش عارفه والله ما على بالي. شوفي هذا par exemple 14 carats ديما. 14 ayar. 14 عيار voilà. وهادو ذهب، بصح الا بغيتو 18 يدير لكم 18. انا اي حاجة تعجبني نقولها جي ديرها لي ب 18 يدير لي كيفها ب 18. 18 isteyecekler olsa yapacaksınız. Yapılır sipariş. قال لك يدير لكم. شوفوا عاود هذا شحال شبع. شوف شوف شحال شبع ذهب تاع 9 carats عيان، والله ماني عارفه، ما نعرفش. Mehmet sende nerede? Sende kart yerim 18 ayar bir resim var. Bunu bana atar mısın? Hangisi ya? O şeyde çektiğiniz var ya. كاين 24 18 14 9 ما على باليش. هنا كاين العشرة، هنا كاين العشرة. bracelet شباب يهبل bracelet. كاين هذوك صحة تاع المسماوات، واسم كاين هادو صحة صغيورين. هادو حاجة اللي تبغيوها نجبدها لكم، قولوا لي نجبدها لكم. Bir tane Chanel var orada. Orada büyük Chanel. عاودي ماشي بصحتي انا، جبتوني نتوما. Doğal, doğuştan. انايا كنا دايرين live هذه 5 دقائق من قبل، وقالوا لي باللي les gourmettes تاعك شابين، قلت لهم نشريوهم غير عند جاري، قالوا لي دينا عنده، جبت لكم عنده. انا مانيش ماشي نشري، انا مانيش ماشي نشري، نقول لكم O değil. Bir siyah ماني var mı ماشي نشري، gösterdim. راني جايبتكم باش تشوفوا. أصلاً. قالوا لي دينا نشوفوا les modèles، جبتكم ديك، جبتكم تشوفوا les modèles، ما غادي نشري ما والو. déjà كان ماشي يبلع. هذه خصكم تشوفوها فوقي. شوف كي دخلت. Dur, dur, o شحال değil, o شابة. değil. 18 ayar. شانيل تهبل، شحال شابة. هادو ذهب ولا plaqué حي ذهب؟ قلت لكم ال bijouterie اللي نشري عندها راني عندها جاري. ها. Üçgen mi mavi acaba? شفتوها؟ سالي هكا He he he. تهبل، انا عجبتني هذه. ديريها في صدرك تزيدي والو تخربيق. Atar. Ben size يعني Şimdi bir tane var Cartier 18 ayar. Bak Evet. ben sana resim atacağım. Tamam. Tamam mı? Göstersin. Göstereyim. Evet, şimdi. Göstereyim. Kamera çevireyim. Evet mi dedi? Atsana resmi. شوفوها. Bu yine. Bu yeni bu. Evet. 2 3 çok. هذه جديدة، على بالي بلي جا. انا عارفة واسم عندها جديد واسم عندها على بالي. شوفوا شوفوا شحال Bunu da شابة. bitir. Tamam dur şimdi. وهني تهبل، تحمق والله، لا تحمق أنا والله لا تهبل. وش رأيكم؟ حتى السلسلة شابة عندي، كيف أنا هاد السلسلة هكا خاصني ال motif. شفتي شحال شابة؟ قولي عافاك بأثمنة واسمية لك، باغية تعرفي ال prix. ذهب مخدوم في الترك، جاتك تهبل شريها. بنيتك حسبتني انا يا شركة قاعدة. Nereden aldınız onları? ومع la fin du mois. Çok güzel. Bayıldım. Harika bir şey. Evet. الله شكون هكا في التالي. كاين 14 كاين 18 عيار كاين 23 عيار. Parlıyorsa ışığı kapatayım. Bilmiyorum. Farklı çıktı. Bu pırlanta mı? Burası yaralandı. شوفوا شوفوا هاد البنات هذا diamant. Evet aynı. شوفوا Sinekler ısırmış galiba. شحال شبه. على بالكم قدامي راه تبري، مش عارفه في الكاميرا لا تخرج لكم تبري ولا لا. شكون تخرج؟ هادي diamant. تحمق Öyle yapacağım. ولا تهبل. كاين الذهب الصفر اللي يجي يهبل، وحتى ما تبغيش تكوني الذهب الابيض ما تبغيش ولا تموتي عليه. شتي شحال شابه. Bazen böyle oluyor. هادو فيهم الصغار فيهم les tailles. HRD sertifikalı bu. ها Sertifika HRD. Uluslararası. HRD قال لك فيها ال certificat تاعها. Belçika. بلجيكا قال لك. ها شوفوا كاين رقيقه كاع، كاين moyen تتحمق. هادو دوك نوريكم اشكم يا عمور قاعد. هادي الفوقاني تاني ال cœur تاني شابه. شوفوا كل واحد وال style تاعه. انا نوري لكم ال style تاعي تاع الحيوانات، تبغيو نوري لكم الكلاسيك نوري لكم الكلاسيك، راني نوري لكم اللي قريبه لل style تاعي. Bu es benim بعدا دولار يا. Bak orada izliyorlar bizi. لان انا نموت على الذهب البيض، الا تموتي عليه غادي نوريه لكم. Evet. Ben şey beyaz altın istiyorlar. شوفي الذهب البيض ماذا. ها شوفوا هادو شابين، هادو diamant. شتيهم؟ شتي الخاتم شحال شابه. هادي على صبعي، هادي اللي جاية كيما ال éventail تهبل تحمق. شوفوا دايم راني نوري لكم غير بشوية باش تشوفوا. هادي تاني تهبل. هادو déjà راهم très à la mode، هادو هم كلاسيك. شوفوا ورينا حاجة رقيقه، راني نوري لكم. ها هما السناسه. ها شوف هاد ال parure شحال شباب، حاجة رقيقه في الصفر ولا فاش حاجة فاش تبغي. على بالكم راني مخلياتها هذا ثاني راه la mode. انا عندي ال gourmette شريتها عليه، gourmette ها هو هذا، ها هو هذا غير كيما هذا، ها هو هذا. صوالح ثاني رقاق، صوالح اخرين رقاق. كاين هادو رقاق. Bonjour madame. Kaldırsana. Hem kafanızı öyle koymayın acır. Sıkışırsa. شوف هادي تاع الله تاني شابة السلسلة motif. Yağmur ne alayım sana? Sen kaç yaşındasın? Ne alayım sana? Sen kaç yaşındasın? Okay, ablam kaç yaşında? Hayır, ikisiniz o zaman siz. شوفوا البنات اي حاجة بغيتوها من نجي sizin kartı verebilir misiniz? Göstereyim. Fiyatı soruyorlar. شوفوا ها هو ده اللي تبغي دير screenshot دير screenshot. ماما تمام ها هو ده، ديروا screenshot عليه، بعثوا له في الواتساب، هذا ال numéro تاع الواتساب تاعه. اي موديل تبغيه ولا كتبي له يبعث لك ويعطيك le prix. تبغي حتى ب 18 carats يدير لك 18 carats، تبغيه. قل plus، الذهب يكون صفر بزاف، كش ما تبغي. ها تمام. Ben gideyim sizi bırakayım. Okey. Hadi No gel. problem. Sorun yok. Hadi. Anne ben bunu aldım. Tamam hadi. Tamam alayım sana yarın geleyim. Abi kapatacak şimdi. Canım benim. Hadi bay bay. Bye. Bye bye. Selam selam. عليكم السلام. İyi akşamlar. قعدنا الليل على بالكم دخلت انايا كانوا يهودوا حتى قلت لهم حلوا حلوا الريد انا جيت يعاود ولا طلعهم اللي هو اسم كاين. قلت له هاني باغي ندير ال live بغاو يشوفوا les modèles تاعك. قال لي ماشي problème. مكرر عادة ما نوري لكم في خاطري ونوري لكم كل حاجة، بصح كاع هكا كوني وريت لكم. انا عطيتكم la carte visite اللي تبغي تكوموندي اي حاجة تكوموندي و confiance. شوفوا les robes de soirée اللي كاينين، كاين حتى ال grande taille ودو شابين. Evet. هادي تجيني شابة البنات ولا ما تجينيش؟ واش رأيكم؟ واش رأيكم؟ الناس راهم يبلعوا على بالكم، الناس راهم يبلعوا. لا ما يجريسيونيش هنايا بنيتي بلا حومتي، وزيد البلايص الاخرين نمشي بال l'auto نجي بال l'auto، ما نمشيش البلايص اللي نوصل لي ما يكونوا فيهم l'agression par exemple في البيوس ولا في المترو ولا ما نركبهمش. تماني نقول لك الخيانة غير هي، واحد موراك واحد من موراك تلقاي الغاشي، واحد هذوك اللي موراك كاع خيان، واحد يدرك على الواحد عندك يامر اليه. بصح لا انا نمشي بال l'auto ونجي بال l'auto، البلاصة اللي يكون فيها الغاشي ما نمشيش، زعما حاجة بلايص ماشي ملاح. هاي كاع راهم يبلعوا. يامر يامر. هاني ديتكم. انا يعجبني ذهب بلادي، وها عاود ذهب بلادي. انا كاني في البلاد نشري من البلاد. شوفوا هاد la robe de soir. Yapma. Dikkat et. Kapıyı kapattı bize. هم يضربوا فيا. ما عندناش صنات في الدار. Buyurun. Seni yemezlik. Selamünaleyküm. Baba ben nasıl انا ديتكم وجيت. Baba ya. Yok in ben yoruldum. Hadi in. Bir dakika. İn aşkım oturacağım. Hadi aşkım oturacağım çık. Yanımda oturayım mı? Tamam olur. شو البنات اللي قالت لي كرشك راه خارجه، شوفوا كرشي بصح النفخ يا عمري يا عمري يا عمري، النفخ راه عندي النفخ هذا ما كان غير راه منتفخه كي نقعد عاد باقي لي النفخ هكا وزيد تنفش عندي النفخ. شوفوا النفخ ما نقدرش حتى نقبضه كيما هكا، بصح كي نقعد كرشي منتفخه خصني ندير المساج. Hadi. Otur. شفتوا البنات قلت لك كي تاكلي ها، بصح كي نقعد عندي النفخ. Hadi gel. نقعدوا اي كتقيله بنتي. الو الو الو. Alo yeşil tatlı. Alo. اي عييت. Feyalit. Ne yapıyorsun? مانيش نشوفكم بعاد عليا.